دقيقة واحدة طولي من شنو بحياتي؟ شنو بحياتي يا ربيته؟ ربيتهم من هذيك لحد هيك يسوون. أولي على أولي على أخوي أشمر، أولي على ولد أخوي أشمر. جهاني الله جهاني جهاني الله جهاني وحشي العمر 70 سنة. والله أنا البارحة والله صاعد عنده السكر، والله ما عندي 10 والله خابرني قال ايوه راح اموت. قلت له يبا بشك ما يخلوني اطوف، ما يخلوني ياخذوني 200 متر يلفوا. يا ويلي ليش؟ ويقول له جيب لنا البلد، جيب نعبر النسوان اللي يا مو عراقيين احنا. خرب حياتنا. ليش مو عراقيين؟ مو عراقيين احنا. الله سبحانه وتعالى يقول لو على عرضك لو على مالك لو على مالك. يا يابا يابا يذبحون ودي ويريدون يفعلون بعرضي. تعالوا وياي يا رجل 2 3 وياي كل الشهداء. وين؟ اروح على ابوي. لا.